حبيت نذكر كل من التحق بنا الآن. راهو بدينا بالحديث عن ما يسمى بالذروة. شنو معناها الذروة في ما يهم انتشار فيروس الكورونا في تونس، وكانت معنا البروفيسور حبيبة برمضان الزاهية أخصائية في علم الوبائيات، وفسرت وقالت إنه راهو مازلنا ما نتحدثوش عن ذروة إلا ما تطلع العدد معين، ينجم يكون صغير ينجم يكون كبير، ومن بعد تقوم بالانخفاض، وقتها نجم نتحدثوا عن ما يسمى بالذروة. تحدثنا كذلك كيفاش نحافظوا على سلامة القلب. أول حاجة هي الغذاء المتوازن، النشاط البدني، الإقلاع أو عدم التدخين بتاتا، والتنقيص من الملح وكذلك من السكر. ما هيش حاجة صعيبة ياسر، هذا ما باش تلقاوها على صفحتنا الرسمية الإذاعة الوطنية التونسية. ثم جاء بحذانا ممثل عن جمعية صيانة مدينة نابلس سلاح الدين باوينة، هوكا خلينا راهو هو خباها عنده ما قالناش، أما كي خرج مدلنا الحكة هريسة هذية دياري، جاء باش يحدثنا عن مهرجان الهريسة اللي يبدأ غدوة. المهرجان هذا باش يصير بطريقة مبتكرة السنة نظرا للظروف الوبائية بالطبيعة، باش يصير عن بعد. يعني من غدوة انتم كي تدخلوا لصفحة جمعية صيانة مدينة نابل نجم تفرجوا في المهرجان، ورشات، ندوات، محاضرات، كذلك وصفات طبخ وطريقة إعداد الهريسة. وما نجمش نوصل لكم ريحة الهريسة اللي وصلتنا احنا هنا في استوديو 5، حاجة بالحق ما نجمش نقول لكم كيفاش شم عواطف شم أترى. هي الاستوديو كله ولا هيله والله هيله تشهي تاع صحينا هذا وصلنا احنا توا من المهرجان بدايه من غدوه. تو تعرفوا كيفاش تعملها الهريسه حريسه، اي والله حريسه هريسه. عواطف الشابي كيف العاده في الوقت هذايا بحذانا في صباح تونسي للحديث عن عالم الجمال والموضه والتقليعات والصيحات، هكا كل شيء. صباح الخير ريم، تحيه لمستمعي ومشاهدي الاذاعه الوطنيه التونسيه. وكما قلت كل يوم ريم نحاولوا نطرقوا الموضوع معين، يا اما زين الداري والا فقره الجمال والاناقه وعالم الموضه. اليوم باش نحكيو عليه، واخترنا باش نحكيو على اخر صيحه الموضه للخريف والشتاء 2020-2021. نعرفوا كما كل عام المصممين نتاع الازياء في العالم اجمع يبتكروا قصات جديده ويحرصوا على تقديم مجموعه اللي هي من التصاميم لكل موسم خلال اسابيع الموضه كما في نيويورك، لندن، ميلان وباريس. واحنا اليوم حبينا نحكيو على كل ما هو دارج لهذا الموسم، ونعطيو زاد فكره للمستمعين حول اهم القصات، الالوان والاقمشه. حاضره معنا بالهاتف امال الهدى الهمامي مصممه ازياء باش تعطينا فكره واضحه حول الموضوع اللي اخترنا باش نحكيو فيه. مرحبا بك هدى. صباح الخير. اهلا وسهلا. صباح الصحه والعافيه للناس الكل، يعيشك. هدى، الأكيد أنه كل مصممي الأزياء يتابعوا بانتباه آخر صيحة الموضة في العالم، خاصة خلال أسبوع الموضة، وبعد يضيفوا هما اللمسة الفنية متاعهم اللي دارجة، ويحاولوا باش يعطيوا الطابع الخاص متاعهم هما. كان تعطينا فكرة على العالم هذا اللي هو عالم كبير برشا. نعرفوا صحيح مش كل موضة تواتينا ومش كل حاجة تبدأ دارجة باش نمشيو نتبعوها، ولكن هذيك هي اللمسة اللي باش يضيفها المصمم تاع الأزياء، اللي باش يعمل حاجة اللي كل واحد ينجم يختارها واللي تتماشى معاه. كان تعطينا فكرة أولية وبعد نزيدوا نحكي. تفضل. بالنسبة للموضة السنة معناها ولا موضة كما كل عام معناها نمشيو للألوان اللي هي مثلا نختاروا الألوان كما سنة مثلا عنا برشا ألوان مزيانة معناها. فما الغوج اللي هو الغوج من الفاتح للغامق، عنا جون درجات الأحمر يعني أي درجات الأحمر، عنا لو جون ميموزا، عنا لو جون موتار، عنا لو بريك اللي هو ما بين المارون والأورانجي نقولوا له احنا الياجوري، عنا البلو إلكتريك، عنا البلو كلير، عنا الكري، الفير، عنا البيج والألوان الترابية الكل. يعني مجموعة هامة من الألوان. برشا ألوان برشا ألوان. عنا الفيولي زيد البنفسجي من الفاتح للغامق، عنا الغوز بودري، عنا معناتها النوار هذاك بيان سور ما يغيبش معناها على حتى أكيد هذاك هو اللي ديما مهيمن على كل موسم. سلطان الألوان هذاك.
كله انا دونك هذه معناها احنا قاعدين نشوفوا في التصاور وفي الالوان في نفس الوقت، وانت تحكي هدى على شنو ما الالوان اللي دارجه. بالنسبه للاقمشه، شنو ما الاقمشه اللي معناتها واحد خاصه في الموسم هذا؟ اي مثلا في الخريف عندنا البوبلين دو كوتون اللي هو البوبلين اللي يشبه السوريه، نقول باش نفسر اكثر سوريه الراجل، البوبلين اللي يبدا حنين ودافي، فهمت؟ هذاك البوبلين دو كوتون. عندنا لو فيسكور اللي هو خفيف ومعناتها يدفي ويبرد ان ميم طون، معناها كي تبدا سوريه يد طويله ولا حاجه في الصباح والدنيا بارده معناتها تبدا دافيه ماهيش فهمت. بالاخص في الخريف تبدا الصباح بكري بارده وفي القايله تسخن، معناتها النوعيه نتاع القماش هذيا ما تخليكش تجرس الصباح وفي نفس الوقت تخليك ولا وتشرب العرق، هي فيها القطن معناها حتى تسخن في القايله ما تبداش متقلقه. فما لي كريب اللي هو فيه بليزيور كريب، يعني سورتو الكريب اللي يبدا فيه شويه الاستيكيتي معناتها يتجبد شويه على البدن، تحس روحها امراه نهار كامل لابسه معناتها مرتاحه، يبدا فيه شويه يتجبد معناها قاعده ولا تسوق ولا تخدم ولا تلبس معناها يبدا مرتاح بالكدا. ثم الماء اللي هو الجرزي هذاك زاد جرزي دو ديسكوز اللي يتجبد وخفيف، مثلا باش يعملوا بيه جيلي قصيره ولا طويله، معناها تبدا زاد كيف تدفي تحته مثلا مارينيير شويه يدينا قطار والكل تبدا معناتها دافيه او ميم طون ثقيله تنجم تنحيه كيما طلعت هي والصباح بكري تلبسوا. هذايا في الخريف. فما لو غرون روتور دو لاشفا اللي هو الحرير، يتماشى برشا مع لي روب ومع لي شوميزي، معناها اون بلوس انيق الحرير السنه ياسر بكثره في الموضه نتاع 2021 و2020 الشتاء والخريف. هذوما مثلا القماشات. وفما القماش الدين اللي هو يمشي على مود ويمشي ياسر زاده مع الروبه الطويله والروبه القصيره سواء متحجبه ولا عاديه، فهمت؟ هذايا زاده ويمشي مع الفصول الكل زاده معناتها يمشي مع الفصول الكل. اون بلوس سي براتيك ياسر مرتاح معناها ما يقلقش. أيوة. فهمت؟ وبالنسبه للشتاء فما لو مونتودي اللي هو كيما الجرزي ما اخشن منه شويه للمونتوني. فما الفلور دوس اللي هيك الفلور اللي تتجبد وخفيفه على الاخر، هذايا الشتاء. فما الجاكار انغورا بيت كوك بلون غري او بيان بلون نوار، العفتات نتاع الدجاج الصغيرات هذوكم مزيانين، عرفتهم؟ بيت بول. كل بيت بول. يقولوا بيت بول. رجعوا لهم، هو راهو فما برشا حاجات رجعوا للستينات والثمانينات، هاك القصات المزيانه زاده نزيدوا نحكي شويه اخر على القصات كيفاش تكون. فما بيت دو لاك زاده هو كالسوفه الخشينه اللي تبدا مدغشه في بعضها، عرفتها؟ زاده رجعولها كيف انس جا تبدا داخله في بعضها كي تعطي حاجه مزيانه وفي نفس الوقت ما تعرفيش شنية معناتها كي تجي تفسرها ما تطلعهاش كيفاه. اكزاكتومون هذاك البيت. فما جاكار موتيف اللي هو كالجاكار كيف هو صوفه، والموتيف نتاع الحمار الوحشي هذيك سوا فونسي سوا كلير هذيك زاده رجعت. وفما لين بوكلات اللي هي تبدا محبه، يقولوا لها شانيل. فما لو فينيل اللي هو فو كوير او بيان كوير ارتيفيسيال، الجلد الاصطناعي اللي هو معناتها كي تراه هو جلد ولكن في انواع خاطر الجلد الحقيقه فوالا اصطناعي. الجلد الحقيقي غالي برشا، احنا نمشيو على قدر مكتوبنا، غالي برشا. وان بلوس ما يتوعش بالنسبه للمراه اللي تخدم وتتحرك والكل، معناها الجلد حذري ماهوش مش كيما الكوير ارتيفيسيال فيه لا ماتيير معناتها انتر لا سوبليس والإلاستيسيتي معناتها سي سوبل. وحتى انتم كمصممين يظهر لي يساعدكم حتى في الخياطه اسهل هكا ولا؟ بيان سور خاطر الكوير معناها لو فري كوير يلزموا ماكيناتو معناتها ماهوش ساهل، فهمت؟ عنده اهل الاختصاص نتاعو معناش فهمت مش للناس الكل ساهل.
دونك هذوما براتيكمون معناها لي تيستو اللي شتاء وخريف 2020 و 2021 ان شاء الله. بالنسبه توا معناتها تعطينا فكره على التصاميم والقصات، معناتها شنو اكثر حاجه، مش باش نحكيو على التصاميم الكل، اما خلينا ناخذ فكره صغيره على اهم التصاميم اللي هي دارجه. اسنان معناتها نحكيو خريف وشتاء هكا ولا لا؟ اي باهي. بالنسبه للخريف كما تعرف انت الديكات هذيك ما تنحاش خاطر تخي براتيك، معناها تتلبس كما قلنا فوق السوريه، فوق الجين، فوق الجو، فوق اللي هو تخي براتيك. عندنا لي كيمونو اللي هما لي كيمونو هما جيلي طويله اقل برشا جيلي القصيره ماهيش برشا، جيلي طويله اللي هو لي كيمونو هذوكم الطوال هذوكم تخي على مود زاد السنه. عندنا لي روب رجعوا بقوه، لي روب الطويله للمتحجبه ولا للمراه العاديه رجعوا برشا. عندنا لي شوميزي اللي هما السوريه المزيانه اللي تبدا المانش زاده بالون، سي لو غران روتور نتاع المانش بوفونس، يعني هاك اي خارجه برشا بالحق، اي اليد مكمشه واليد بورتو ملوطه مخنوقه وتبدا فيها هكا شويه كرافات على جنب ولا من قدام ولا بوتوني ولا فما زاد انا نشوفوا فيهم تصاور حاجه مزيانه برشا برشا. اي فما لو جو دي ترانسبارونس زاد اللي تبدا هكا شويه شفافه ترانسبارونت تظهر اللحم شويه مزيانه في اليدين وفي شويه في شيره الرقبه. عندنا سورتو سني برشا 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 الكوب اوفر سايز اللي هي الكوب الامبل الكبيره اللي نقولوا لها بلغتنا الدارجه المهبل. اي فهمت الاوفر سايز ياسر ياسر خارج كسوسوا في لي فيست ولا في لي مونتو ولا في لي روب زاده. فهمت. وفما لي سانتور اكس اكس ال اللي هما لي سانتور الحزام نقولوا له بالعربي الحزام اللي متريز فوالا كي متريز معناها لي كوب اوفر سايز هذوما اهم التصاميم. اي هذوما اهم تصاميم. باهي برشا، يعطيك الصحة هدى على كل الحكايات اللي قدمتهم والنصائح والفكرة الكبيرة اللي عطيتها لنا على التصاميم وعلى الألوان والأقمشة بالنسبة لموسم السنة معناتها 2020-2021 خريف الشتاء. هذا هو حبينا نعطيه احنا فكرة للمستمعين حتى كي باش يختاروا حاجة ولا باش يلبسوا حاجة يعرفوا شنو اللي خارج، ولكن في نفس الوقت يلزمهم يشوفوا زاد شنو اللي يتماشى معاهم، مش أي حاجة خارجة باش احنا نمشيو طول نلبسوها هكا. والحاجة المزيانة اللي هي في خريف السنة وشتاء السنة اللي هو برشا سور طون، سي تري إليغون، ما يخليكش تخرج ياسر على الالوان وباش تبدا مزخمه وفي نفس الوقت كلاس. يعني ناخذوا اللون والدرجات نتاعو. فوالا اللون والدرجات نتاعو، معناتها كيف تلبس لو بيج تنجم تلبس معها سانتور كمال هكا دي بوتين كمال ساك كمال وانت اون بيج وتنجم تفتح السوريه تفتح فهمت كيفاش حاجه حلوه ومزخمه واليغونس اون ميم طون ومزيانه. باهي برشا، يعطيك الصحة مرة أخرى هدى. إن شاء الله ربي يبعد علينا هالبلي إن شاء الله يا رب، وإن شاء الله ربي يعطينا إن شاء الله تحب برشا لبسة وتحب برشا كيف إن شاء الله توفى هالموجة هذية وتشرفنا بحضورك معنا في الاستوديو. الحقيقة احنا المدة هذه ناخذوا في أغلبية الضيوف بالهاتف هذاك علاش، وإن شاء الله نشوفوك على قريب بحذانا هدى مرة أخرى. شكرا ليك. وبالنسبة للسادة المستمعين اللي ما خلطوش باش يتفرجوا في الفقرة هذه نجموا يرجعوا لصفحتنا على الفيسبوك الإذاعة الوطنية التونسية راديو ناسيونال تونيزيان وتو يشوفوا تصاور قداش مزيانة والألوان اللي خارجة السنة. هكا نكونوا كملنا ريم بالنسبة لفقرة اليوم، فقرة الجمال والموضة والتقليعات والصيحات خريف والشتاء. خلينا نبدلوا شوية الجو ريم 2020-2021 خلينا نبدلوا الذهن شوية من غير ما ننساو طبعا الإجراءات المهمة، إجراءات وقائية زيد باش نعاودوا نذكروا بها، لكن ميساج ديما نذكروا بها حمل الأقنعة، التباعد الجسدي والتباعد الاجتماعي زيد راه الزيارات برشا وكل لما هذيك ننساو شوية هالأيامات نضحيوا شوية، وطبعا غسل الأيدي والتطهير كل ما يمكن تطهير، وهذا ما نجموا نعملوه إلى حد الآن، والباقي طبعا باقي على ربي ايش باش نعمل. طبعا احنا نعملوا اللي يلزمنا باش نعملوه ونطبقوا الاجراءات اللي يلزم باش نطبقوها والباقي على ربي كما قلت لي. هذاك نرجع بكم الى الغنيات من بعد باش نتحدث عن مشكل اساسي في انتشار فيروس الكورونا اللي هو